واسمع العيان والعيان الطويب يا حبيبي، ودير بقينا شي 50 طبسيل ديال الشلايض، الشلايض على الاشكال يا حبيبي، وحنا لا تنحطوها طبسيل واحدة. ورا اللحم الاحمر ما تناكلوش يا عباد الله، راه اللحم الحولي واللحم البقري والمازي راه ما تناكلوش حنا دراوش. وملي غتشوي انت ما غديرش ولادي الجنانه، ما غديرش لي الجنانه، ياك تتقلب على السنة، وانا اللي غنشم وما عنديش باش نشري العيد. ماشي عيب عليك من جناب الله الخالق السماء والارض وملك البلاد، قال لك ما كاينش العيد، وربي قال لك ولا تعصوا للامر. العيد ما كاينش، ما كاينش يا حبيبي، لا ما تبقى تكذب. مناسبة، اش من مناسبة؟ هاد العيالات كاع ولدوا هاد الايامات او بزاف، هاد الزرود كاع جاو هاد الايامات وبقات 10 ايام للعيد. والله يرحمنا، تنطلبوا الله تعالى وتبارك، هذاك الشيء راه خص يكون منا. راه ما ملك البلاد راه قال لك الحبيب ما كايناش العيد، راه قال لك الحبيب ما كايناش العيد، فهمتي يا حبيبي؟ راه قال لك ما كاينش العيد حيت الغلم راه قليله حبيبي، انت تتنافس يا حبيبي، باغي الاسعار حبيبي، باغي كل شيء يقلع ياك يا بابا. بالصحة والراحة، خليه يضربنا.